9 على موجة راديو 6 تونس، وقيت باش تحضروا ورقكم وستيلواتكم. هذه هي فقرة عروض الشغل والمناظرات اللي تجيكم كل نهار من الاثنين للجمعة. نبداو مع وكالة وموانئ الصيد البحري اللي تنتدب مهندس منجمي أو جيولوجي اختصاص استغلال المناجم. كانك من طالبي الشغل، عاطلين عن العمل، وعمرك ما يتجاوزش 50 سنة، ومتحصل على شهادة الوطنية لمهندس منجمي أو جيولوجي، وعندك تكوين في استغلال المناجم، تحضر الملف متاعك وتبعثه عن طريق بريد مضمون الوصول على عنوان شركة جبل الجريصة، 7114 الجريصة. آخر أجل لقبول ترشحاتكم 10 فيفري 2013. كان ما سمعتونيش، 71 885 800 على ذمتكم، ولا تعودوا تسمعوها على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو 6 تونس. رجعنا لكم مستمعينا، مواصلين مع عروض الشغل والمناظرات. وزارة التعليم العالي والبحث العلمي تفتح مناظرة لانتداب 279 تكنولوجي في مواد الاقتصاد والتصرف والإعلامية والهندسة الكهربائية والهندسة المدنية وهندسة الأساليب. انت اللي باش تشارك يلزمك تكون متحصل على شهادة لا تقل مدة الحصول عليها 5 سنوات من التعليم العالي أو شهادة معادلة. كانت توفرت فيك الشروط، تعمل الاستمارة اللي موجودة على موقع الوزارة www.mes.tn قبل 8 فيفري 2013. حظ موافق للناس اللي باش تشارك. نسمعوا الأغنية وراجعين. نختموا مشوارنا التشغيلي مع وزارة العدل اللي تفتح مناظرة لانتداب 200 ملحق قضائي. كنت تحب تشارك في المناظرة هذه، يلزمك تكون ما تجاوزتش السنة القانونية للإدلاء بشهادة تبين إنجاز خدمات مدنية فعلية أو شهادة ترسيم بمكتب التشغيل. مطالبكم تبعثوها على عنوان 32 شارع باب بنات تونس 1019. كان فاتتكم عروضنا التشغيلية، تكلمونا على 71 885 800، ولا تنجموا تدخلوا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو 6 تونس، وين تلقاو آخر عروض الشغل والمناظرات. هكا مستمعينا نكون وصلنا لاخر فقرتنا التشغيلية لنهار اليوم. نتقابلوا غدوة في نفس التوقيت وعلى نفس الموجات. قبل طلبت لكم بسلامة وفي أمان الله.